اخي محمد، هذه دائما نحن ضحايا الجهل، ضحايا الجهل. خليك ماشي الحرب، احنا الشعوب ضحايا الجهل والتخلف، ماشي الحرب. احنا ما عندنا حتى شي حرب، انا الحمد لله هانيين. احنا هذا الدول مستقرة ولكن كلشي مطموح. اخي حسن، هذه القهوة مجرد كتفوت القنطرة كويلما كتدخل على اليمين مع الواد بحال اللي غتمشي للزرقاء، واحد 150 المترو هي القهوة غتبان لك حدا الجامع. قهوة كبيرة فيها الباركين الطوموبيلات، فيها الديوان غتبان لك.
جيدة.